بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بنستكمل مع بعض خصائص الترانسبوز ماتريكس. الخاصية الثالثة اللي بيقول لك ترانسبوز بتاع حاصل ضرب مصفوفة A في البي يساوي B ترانسبوز مضروبة في A ترانسبوز وليس العكس. فهنا في الستيتمنت معكوسة، ابتدى بالبي الأول وضربه في الA ترانسبوز. فلو عندنا مصفوفة على الشكل 2 في 3، الصف الأولاني 1 2 3 2 1 3، ومصفوفة ب 3 في 2 0 2 4 3 1 5. فزي ما اتفقنا إن الثلاثة الوسطانية لازم تكون نفس الثلاثة الوسطانية، وإن الماتريكس كمحصلة نهائية باخد الرقم اللي على الشمال مع الرقم اللي على اليمين، هتبقى ماتريكس 2 في 2. طب نبتدي نضرب الA في البي. الA في البي السهم ده مع السهم ده يبقى 1 في 0 زائد 2 في 4 زائد 3 في 1، اداني الرقم ده اللي هو 11. الرقم الثاني هيكون 23 اللي هو عبارة عن 1 في 2 زائد 2 في 3 زائد 3 في 5، وهكذا هنجيب الرقمين اللي هو 7 و22 مصفوفة 2 في 2 زي ما اتفقنا. طيب هناخد ال 2 في 2 دي نعمل لها ترانسبوز، يبقى أصبح العمود ده اللي هو 11 7 بقى الصف الأول، والعمود الثاني أصبح الصف الثاني، أدي 11 7 23 22. ونبتدي نروح للمصفوفة ب نجيب الترانسبوز بتاعها، والمصفوفة نجيب الترانسبوز بتاعها، وبعدين نضرب الاثنين في بعض. البي اهي الترانسبوز بتاعها 0 4 1 2 3 5، وهي مصفوفة بعد ما كانت 3 في 2 بقت 2 في 3. طيب الاي ترانسبوز ادي الاي اهو 1 2 2 1 3 3 1 2 2 1 3 3 في 2. خدت البي ترانسبوز حطيتها الاول، والاي ترانسبوز حطيتها على يمينها، وابتديت عملنا عمليه الضرب. 0 في 1 ب0، و4 في 2 ب8، 1 في 3 ب3، يبقى 8 و3 11. وهنا 0 0 في 2 ب0، و4 في 1 ب4، و1 في 3 ب3 بقت 7، بقت 11 7. ولو كملنا هنلاقي 23 22. لو قارنا بالاثنين اصبحت القاعده دي ان A في B كل ترانسبوز بيساوي B ترانسبوز A ترانسبوز. موضوع جديد لما انت بتيجي تحل system of equations، مجموعة من المعادلات، بياخد خطين. الخطين دول ايه الحالة بتاعتهم؟ هما لا يخرجوا عن 3 حالات. الحالة الأولانية ان الخطين متقاطعين وبالتالي مشتركين في نقطة التقاطع اللي هي 2 و4، ودي معادلة y بتساوي x زائد 2، ومعادلة الخط الثاني ناقص 4x ناقص 3y بتساوي ناقص 20، ودول بيبقى لهم حل نقطة تقاطع 2 في 4. الحالة الثانية لو كان السيستم اوف ايكويشنز التو ايكويشنز دول موازين لبعض، وبالتالي الميل بتاعهم واحد. فعلى سبيل المثال الخط الأولاني المعادلة بتاعته 2x زائد y بتساوي 4، والخط الثاني 4x زائد 2y يساوي 6. طب عايزين نشكل الميل بيجي ازاي؟ بجيب y في طرف وببعت ل 2x بالماينس، وبجيب الواي ده في طرف وابعت ال 4x بالماينس، واقسم هنا بقسم على 2 وهنا بقسم على 1. هيطلع ان الميل بتاع ده، الميل بتاع الحالة الأولانية هو ناقص 2، والميل بتاع الحالة الثانية برضو ناقص 4 على 2 بيساوي ناقص 2، لأن المعادلة بتاعت الخط زي ما احنا عارفين ان y بتساوي mx زائد c. فالميلين بيساوي بعض، وبالتالي لو رجعنا المعادلة دي، المعادلة الأولانية كانت a1x زائد b1y تساوي c1، فإن الواي 1 هتساوي m1x زائد c1. وبما إن المعامل ده هو ال A، بقت a1 على b1. الام هنا معامل ده على معامل ال b1، يبقى a1 ناقص a1 على b1 في الإكس زائد c1 على a1. يبقى ده الميل بتاع الخط الأولاني هو a1 على b1، والميل بتاع الخط الثاني بالتبعية هيبقى ناقص ده ناقص a1 على b1، وده ناقص a2 على b2. يبقى a1 على b1 هو a2 على b2. لو انت ضربت دول a1 في b2 هتساوي a2 b1، فكأن هي بتديني الاكسبريشن ده ان a1 b2 ناقص a2 b1 يساوي 0. وده اللي هيطلع في الاخر ان هو ما يمثل حاجة اسمها
determinant أو المحدد بتاع المصفوفة. الحالة الثالثة إن مجموعة الخطوط متطابقة على بعض، لأن الميل بتاعهم هو عبارة عن مضاعفات الخط. يعني مثلا عندي الخط هنا x زائد y يساوي 1، لو ضربت في 2x زائد 2y يساوي 2، ولو قلنا 3x زائد 3y يساوي 3، كلها مجموعة من الخطوط كأنها راكبة فوق بعض، وبالتالي فإن الحل هنا multiple solution. الحالة الثانية ما عنديش solution، مفيش نقطة تقاطع بينهم أقدر أقول x بتساوي كذا y بتساوي كذا. يبقى الثلاث حالات يا إما عندي حل اللي هو نتيجة تقاطع الخطين، الحالة الثانية ما عنديش حل لأن الخطوط متوازية، الحالة الثالثة عندي حلول كتيرة نتيجة إن الخطوط متطابقة على بعض. في طريقة اسمها جاوس جوردن إليمينيشن باستعمال التعريف اللي هو بتاع الأوجمانتد. فبيجيب المعامل AB بيحطه في الصف الأول، والمعامل CD بيحطه في الصف الثاني، وبعد علامة التساوي بيحط الخط بتاعه، وبعدين بيجيب البي كيو هنا. تمام. وباستعمال الاليمنتري اوبريشنز اللي هو تغيير خطوط جمع وطرح يقدر يوصل. احنا عايزين نوصل للمرحله دي ان القطر هنا بيساوي 1 1 ودول بصفار، بحيث ان لان ده معامل الاكس وده معامل الواي، فلما اقول في الاخر ان 1 في اكس بيساوي اتش و1 في واي بيساوي كي. طب الاتش والكي دول جم منين؟ نتيجه عمل الاليمنتري اوبريشنز اللي هي الجمع والطرح. تحولت الرقمين دول اللي هم كانوا بي وكيو تحولوا الى اتش وكي، وعشان نوصل لان اكس بتساوي اتش وواي بتساوي كي، اللي هي الحلول اللي احنا بندور عليها، وده اللي هنشوفه في المره الجايه ان شاء الله. السلام عليكم ورحمه الله وبركاته.